صباح الخير عليكم حبيباتي. اولا نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حبوباتي الغاليات، هي العجينة تاع البارح اللي درناها معكم، شوفوا كي ارتاحت، شوفوا كيفاش دايرة، شفتوا كيفاش تلقى روحها، الله يبارك. ها شوفوا ما شاء الله. دوك هنا واش ندير؟ اولا نقول لكم واش نحتاجو في الصلصه تاع هاد العجينة ومن بعد نرجعوا لها. نحتاجو البصل، نحتاجو طوماطيش، شوية تاع الثوم اللي مهروسه، نحتاجو فلفل احمر، الملح والزيت، هذا ما كان. وهنايا تقدروا تزيدوا زعما اللي يحب يزيد الزيتون الاخضر. شوفوا هنايا زيادات نتوما واش عندكم. يا نهار بغيت نديرها غير بتشكشوكه. ودوك هاد التشكشوكه عوده، كاين اللي يحب يرحيها مليح وكاين اللي يحب يخلي هذاك البصل هكاك مربعات صغار. عاوده هذا الشيء اختياري. نحطوا هذيك العجينة هكذا، بسم الله. من بعد شوفوا هنايا واش نديرو، شوفوا كيفاش طالقه روحها، ونقصوهم هكا كرات صغار نتوما والحجم اللي راكم باغيينو هكذا. toujours استعينوا بشوية تاع الزيت. بسم الله. اللي تحب ديرهم كبار ديرهم كبار، شوفي هاد الحوايج زعما اختيارية انتينا و كيفاش راك تحبي. هكذا نديرهم كاع كيما راكم تشوفوا هكذا. شفتوا كيفاش راه المعجون، الله يبارك. هاد الاكلة صيفية كيما هاد النهار راكم تشوفوا الشميسه، الله يبارك. شفتوا الحال راه حامي والله، تقول كاع ما راناش في فيفري. يعني قلت علاش ما نديرلهمش في الفطور هكذا حاجة تاع الصيف مليحة، واحد يبدل كل خطره نبدلو، ما نقعدوش لاصقين غير في هذيك الحاجة، شوية نبدلو الروتين. ها هو درت هذاك البصل والثوم يتقلاو هكذا، ونكون صاي هذيك العجينة. شوفوا كيفاش درت لها، ها هي هذيك العجينة كاع درتها، كنخليها حتى طيب هذيك التشكشوكه وعاودنا نكملوها. نقلي هذاك البصل مليح هكذا. شوفوا انا ما رحيتوش مليح وما خليتوش شرائح، درتو هكا carré هكذا. دوك واش نزيد؟ نزيد شوية تاع الملح. هنايا درت الزيت والثوم والبصل، دوك نزيد شوية تاع الملح هكذا. وبالنسبة للتوابل، تقدري تزيدي فلفل الكحل، عاوده تجي مليحة. بصح انا كي درت الثوم نحب الريحة تاع الثوم، نخليها هكاك ريحه تاع الثوم باش نستبن، خاطر كي تكثري هكا les épices وكلشي ما تحسش، ما تستبنيش بالحاجة هكا. هو قليتو مليح من هذاك البصل، شوفوا كيفاش غنقلي. دوك واش نزيد؟ نزيد هذيك الطوماطيش هكا، وكي درت الطوماطيش تاع الحب ما نديرش تاع القوطي، déjà تاع الحب خير. واذا ما تواجدش معكم تاع الحب ديروا تاع القوطي معليش، بصح الاحسن تاع الحب. هنايا عاودك تقدروا تزيدوا لها الكرنب، كاين بزاف ولاد اللي ولادهم ما ياكلوهمش الكرنب، هكذا تكلخوا لهم زعما ديروا الكرنب بلا ما يحسوا هكا. هذا زعما toujours نسيو كيفاش نديروا لولادنا ياكلوا الحوايج بلا ما يفيقوا لنا، المهم زعما ياكلوا الخضرة و هكا يستفادوا. انا هنايا ما درت لهاش، درت لها غير البصل والطوماطيش حتى الفلفل. عاود تقدري تزيدي الفلفل، هذا الفلفل اللي خضر. يا انا لا، درت له غير هكا فلفل عكري، فلفل احمر، الله الله، اللي مخدوم في الدار bien sûr. هكذا تشوفوا كيفاش. وقبل ما نغطيها دوك ما نزيد لا الماء لا والو، نخليها طيب غير في هذاك الماء تاعها. دوك قبل ما نغطيها نزيد لها مغرفه صغيرة نتاع السكر باش نحيو هذيك الحموضيه نتاع طوماطيش. هذا ما كان. وهنا زدت لها مغرفه تاع السكر، ديري غير مغرفه صغيره، هذا ما كان. ونغطيها ونخليها طيب على خاطرها، ومن بعد نرجعوا نكملوا بقية الوصفة تاعنا. دوك كيفاش نديرو؟ نرفدو هكذا هذوك الخبيزات، نبسطوهم كاع هكا، يتم نحلوهم كاع هكذا. شوفوا، نحلوها رقيقه بزاف بزاف، على خاطر لو كنت تخليوها شوية قابطه روحها تجيكم كيما الكسرة محشيه. هذا ما كان. donc هكا نقعدو هكذا نرقو فيها، سعفوها، اذا راه تلتصق ديروا شوية فرينه هكذا، قعدوا ديروا الفرينة باش ما تلصقلكمش. لازم تسعفوا هكذا غير بشويه، نرقوها مليح مليح. هذه الاكلة تجربوها والله ما تندموا، توليو ديروها زعما كل يومين 3 ايام، تقولوا والله لا نمشي لهذيك المطبقة تاع ام ياسين ونعاودها، راني متاكدة، على خاطر تجي بنينه كيما يكون هكا الحال حامي. واو مليحة، عاودت توجدوها وكلشي، وكي تخرجوا تحوسوا هكا للجنان ولا تديوها معاكم. اكله صحية وبنينه. الماكلة تاع بكري كاع خير. هكذا راكم تشوفوا كيفاش، شوفوا كيفاش راهي رقيقه هكذا، شوفوا رقيقه بزاف، شوفوا ها. دوك هنا واش ندير؟ شفتوا راهي رقيقه بزاف. هنا دوك واش ندير؟ نرفد الغطاء ولا اي حاجة هكذا، بصح بالغطاء تجي خير باش يجونا كاع كيف كيف. ها هي انا الغطاء هكذا درتو هكذا، نزير على الغطاء هكذا مليح ونقطع. ها ساهل، نحيها كاع هكذا. ها شفتوا كيفاش هكذا، بسم الله. نحي هاد العجين دوك، عاود هذا دوك نلمو، عاود نزيد عاوده واحدة اخرى، بسم الله. راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش جاو باش يجونا كاع سوا سوا وزعما ويجيو مزيبين. هكذا هنا واش ندير؟ ها هي déjà درت واحدة اخرى هكذا. نرفد هاد ال papier دوك. هنا انا واش ندير؟ نروح لهادي اللي عندها مقلة هكا ثقيلة ولا دير هذه زعما الحاجة دي عندك، المهم تكون ثقيلة. رشيها شوية بالزيت هكذا وحطيها تحمى. وقد ما هذه تحمى نروح لهذيك الصلصه تاعي. شوفوا كيفاش جات، الله يبارك، شفتوا ما شاء الله. نديرها كاع هكذا كذا، تجي تشبه المحاجب، بصح هي ماشي محاجب، هي يقولوا لها المطبقة. هاي هاو شوفوا كيفاش هكذا. دوك هنا نروح عاوده واش ندير هكذا. نرفد شوية تاع الماء هكذا ونزيد له شوية تاع الفرينة، نحركها مليح هكذا. علاش؟ دوك تشوفوا علاش. نروح لهنا هكذا، هذا الطرف كاع هكذا، ها راكم تشوفوا، ها هكذا هكذا باش ما تنحلناش وحنا رانا نطيبو فيها. نزيد عاود نرفد واحدة اخرى كيما هكا هكذا، تشوفوا ها ها ها. غير بشوية هاك، ساعفوها، ما تقلقوش هكا. نعدلها مليح. كي ديروها هذاك الماء والفرينه ما تولي ما تنحلش في الطاجين ولا في المقله، زعما باش ما راكم تلبسوها. دوك هنا واش ندير؟ نعاود شوية تاع الزيت، بسم الله. هكذا هكا بشوية بشوية. هكذا، وهنا نكون رشيت شوية الزيت هنا، وهذه تكون حامية غير بهذا الكارت هكذا. شوفوا كيفاش، ها شوفوا غير بشوية. نقعدو ندورو هكا فيها. ندهنها عاود شوية من الزيت منها. شفتوا؟ ها هي، هذا ما كان. دوك نزيد لكم عاوده واحدة اخرى باش تفهموا مليح. انا نزيدو نحلو عاوده واحدة اخرى، توجور نديرو الفرينة هكذا. نكرروا نفس العملية. هيا هذه راهي طيب هنا، وكيفاش قعدتو ندهنو هكا بشوية بالزيت، ما تكثروش الزيت، غير شوية برك. شوفوا هيا نحركوها ونخليها طيب على خاطرها. نرجعو نديرو عاوده واحدة اخرى منها. هاني شوفوا كيفاش. هكذا كما قلت لكم ديروها رقيقه هكذا باش تجينا كي ناكلوها ما تجيناش كيما الكسرة محشيه. هكذا هكذا شفتوا. دوك نرجعو هنايا هكذا، هنايا هكذا باش ما تنحلناش. شفتو هنايا كاع ما نحلتش. من بعد نزيدو واحدة اخرى. هكذا طبعوها مليح. شفتوا هكذا نعدلوها مليح ونديروها طيب. دوك هذه ندخلها طيب ونكمل الاخرين الباقيين ونتلاقاو في طبق التقديم باذن الله. هيا المطبقة ديالنا طابت، شوفوا كيفاش. ها شوفوا الله يبارك، شفتوا شوفوا. استنى نحل لكم وحده تشوفوها. بسم الله. شفتوا؟ ها شفتوا، الله يبارك، والله العظيم يعني بنه بنه لا تقاوم. زعما اللي يحب يزيد له شوية الهريسه عاوده يقدر، هكا اللي يحب الحرور. وهذه الوصفة مليحة بزاف زعما في الصيف كما قلت لكم. جربوها وما تندموش. واذا عجبت لكم ما تنسوناش ب j'aime وتفعلوا الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وتبقوا على خير وشهيه طيبة حبايباتي.